اخترت لهم حليب ميلكو سبراي، على خاطر حليب كامل وغني بالفيتامينات والمعادن اللي تساعد على نمو صحي وقوي. أنا نحب نمد لهم الحليب اللي نخلطه بيدي. ميلكو سبراي، حليب كيما نحبوه. كنت تحلم بنكهة قهوة تغزو أحاسيسك. عش أحلامك كما لم تفعله من قبل. قهوة أرابيلا، منتقاة من أجود حبات الروبستا والأرابيكا. أرابيلا، تذوق الفرق. وش بيك خويا؟ رخي وجهك، راك هنا في الطوب شوب. شحال طاحت صاحبي سومو؟ عندك carte fidélité؟ هذا مكان. Ça fait plaisir، دوك نولي صاحبي. ارواح ازرب في الطوب شوب، سومو عجب. خالتي صفية جات تخطب لوليدها نسيم. مرحبا بكم. خالتي عيشة رحبت بيهم في دارها. هذه هي أحلام، تقرأ في الجامعة وغير هي اللي قايمة بالدار. نغسل يديا، وين salle de bain؟ وش سر هذا النقاع؟ السر راهو عند بنتي أحلام. توب جافيل الجديد بتركيبته الفعالة يطهر، يبيض، يقضي على البكتيريا ويزيل البقع. طفلة توب. توب جافيل الجديد، دارك ديما نقية، عائلتك ديما هانية. دنيا سفر السياحية. دائما الأفضل. أرابيلا، تذوق الفرق. سائل الأواني آجل يهنيك ويحافظ على يديك. آجل، اللي يهمنا هو انتوما. دنيا سفر السياحية ترافقكم لقضاء أحلى الأوقات في رحلات منظمة إلى وجهات الأحلام. دنيا سفر السياحية، خدمتكم شرف لنا. هذا هو سيد أحمد، الفنان تاع الدار، نهار كامل هو يديسيني، هو الكبير في خالته، ما يخدمش، قاعد في الدار. لو كان جا بيكاسو يعرف يرسم ما يتشخلاش. خذ رايي، واش راني نقول لك، خرج عليه face à face، بين لي les tableaux تاعه. كيفاه الطابلو تاعي؟ واش بيه؟ ما نبيعهمش. قول على خاطر ما عندهمش سومه. هذا هو ليلو، طايح رجله، يخدم في التروطوار اللي دايرو parking ويمشي مع الواقف. وش كاين ثم؟ قول لي تشوف، ما زلت تتخيل قاعد لي في الدار، لا خدمه لا قدمه وديسيني لي. اسمع اسمع، الناس هي الطير، عندي صحابي لاباس بيهم، وش يديروا في الشتاء؟ يحوسوا على الصيف. الو الصيف وراك؟ في الاسترالي اني جاي. الو الصيف وراك؟ في l'Europe اني جاي. وانت قاعد تتخيل لي ب les tableaux هذوما. اني نهضر معاك خويا عزيز، اسمعني مليح. دوكا حنا معاك عباك نديرو؟ ناكلو les tableaux، شطيطحه طابلو بشوية معدنوس à droite. ديروا راكم الدرقه، ماكش فاهم روحك كاع واش supporter. روح روح. اسمع اسمع، انا ما نتخيلش، انا اللي تلعب على ال championnat اني معاها، نمشي مع الواقف. ساعدك، واش كاين ثما؟ كاش ماكلو؟ هذه هي ياسمين الصغيرة تاع الدار وتقرعيج ام الكبار. سيد احمد. محلو، انت خلعتيني. مازالك هنا، قلع اجري قلع. واش كاين؟ جايني الضياف، ربي يعيشك قلع اجري اجري. واش راك دير؟ قاعد تخربش لنا هنا كيما بيكاتشو يا اخي يا اخي. بيكاتشو؟ هذاك بيكاتشو تحت ريسيتي، انت كتهضر على بيكاسو، وبيكاسو انا خير منه. مازال ما عرفتوش بلي بيكاسو غجار. قلع اجري حصونات، شوف كي نجي نصيبك ما كاش بح خلاص. روحي روحي روحي، حلي الباب روحي. هذه هي كاميليا حبيبة ياسمين، حاسبة روحها grande actrice. Salut mes fans. كامي كي مليحة؟ ça va؟ ماما كي مليحة؟ باباك، مولا بيتك، خوك، خياتك، ça va؟ Très bien, merci. الحمد لله. كامي، على بالك شحال عجبتني la photo اللي حطيتيها في انستغرام؟ كنتي تشبهي ال Miss France. Oui, je sais, hein. واش؟ واش؟ حطي télécommande. ما نحطش. عندي شريط. ما من عندي مسلسل تاعي نشوفه. تعرفيني كي تنرفه ما ندير والو. هيا برك انا الله. كامي، شتي البارح كي شفنا المسلسل تاعي انا وماما، على بالك شبعنا بكا. حبك شفت لها مجند ضربها وزاد زوج عليها. C'est pas vrai؟ قولي والله. خويا خويا، ارواح ارواح ابو محمد. يا بدل عليا، شكون دير هذه la chaîne تاع العشريطة؟ كاين ماتش دوكا، نابولي مارسيل. هو عندي شريط دوكا، كاين سبع يجري مغزله كحلة في الغابه. فين نقول لك دوكا دقاني، نقول لك نابولي مارسيل، واحد ال 25 mille supporters، وانت تقول لي السبع يجري مور غزاله. راني نهضر معاك. ويلعبوا في تشاكر. Partie في ال Vélodrome، تقول لي تشاكر. تجري بلال فيها وقيله في الوسط ثاني. شو شو شو، كمل تخيل في ال dessin تاعك. انا كي نجي نسيب الماتش هكا، مبقاش نعاود. انا كي نجي نسيب الماتش. دير روح دير البتيه تاعك تاع قهوة حليب. Vous les femmes, vous les femmes, vos sourires nous attirent, nous les âmes. هذه هي خديجة الجارة، كملت قرايتها في la médecine وراهي تسنى في مكتوبها. Et nous sommes, nous les hommes pauvres et diables. شنو هذا؟ وين توروين هذا؟ سيد احمد، ما سمعتش؟ جاو يخطبوا خديجه. خديجه؟ شكون اللي قال لك تيا؟ وش بيك؟ الهما كاع يسامحوا، راهي تهضر، انت برك اللي مازال ما سمعتش. وعلى بالك شنو يقولوا؟ بلي العرس تاعها في باريس. C'est formidable. Elle a trouvé son prince charmant. Ils vont vivre heureux et auront beaucoup d'enfants. واش كاين ثما؟ راني نسمع في التولويل كذايا، الحومه قاعد تحت، يو يو يو، طلعت نجري. واش كاين؟ غير الخير؟ ما سمعت؟ اه ما سمعتش. خطبوا خديجه. شكون خديجة؟ جارتنا. شكون جارتنا؟ اللي مقابلتنا. جارتنا اللي مقابلتنا. عباك جا واحد يخطبها، شعره صفر، طويل، شباب. ياك تحبيه. قاري، ويا قاري على بالك nationale un، niveau يطلع. وانا اللعبة طيحه. Tonton, ne pleure pas. Tu sais, c'est ça la vie. Une de perdue, 10 de retrouvée. Tu كستيمو هذا واش قالت لك؟ واش قالت لك؟ والله ما فهمتها. اسمع، زيد لك هذه، عرسها في باري ان شاء الله. هي تحب دبي بصح. وراح يجيبوا ال chanteur بوعلام الروكا. شوكا، هي تحب الحوزي. ما فهمتش انا، بالك دار عليها ذراع، قال لها ذراع لازم نجيبو بوعلام الروكا. معليش، l'essentiel هي دوكا سمحت فيا، انا نسويسيدي هاكا، نعطيها بتنقيزه من rez-de-chaussée، بالك نموت بلا ما ننظر. يستشفاو فيا ولاد الحومه ما يديروني واسطه. انا نروح دوكا نسويسيدي. سويسيدي بعيدة. بالك les tableaux تاوعي. Ma chérie, moi je pars. Tes frères مهابل, يا لطيف. On dirait la famille Adams. Bye. واش قالت لك؟ واش قالت لك ادامز؟ علاش هكا سيدي احمد؟ علاش راكم كل يوم تبهدلوني مع الطفله؟ معليش، استنى برك ماما كي تجي ونقول لها كلش. تقعد لهنا في الدار شاد طفله 7 سنين. بصح هما ما حبوش يفيكسيو la date. سعدك تزوجتي يا اختي، سعدك تزوجتي وتهنيتي. نصبر انا نطلب صاري، ظنيت كده في مكتوبي. سعدك تزوجتي يا اختي، سعدك تزوجتي يا اختي. شباب بزاف هذه الأغنية تاع حسن، أنا معاود واحد 700 ألف مليون خطرة. شابة suicide. كيفاه تاخذ رايي؟ خرج l'autoroute. أكيد جنبر، عندك الحق. صونات، دوك نروح نحل الباب. راهي جات خديجه. مساء الخير عليلو، مساء الخير سيد احمد، ça va؟ مساء الخير. مليح، جبت لكم طمينه. مبروك عليك خديجة. عليلو، سمعت؟ يا ودي سمعت ويا ريتني ما سمعت. يا عليلو، كنت تشوفك ايش عامل، شوف جاي كبير وعريض بزاف، شباب، يهبل يهبل يا عليلو. في وجهي تعطل لي عليها. و en plus full HD. ايه، انا noir et blanc، راني فاهمك. راني غير نستنى العشيه نشوف المسلسل ديالي فيه. Acteur ثاني acteur وانا parking. عليلو، قلت لماما نحلقوه في الحيط خير ما نحطوه فوق الطابله. ما فهمتش انا كيف تعلقوا، حنعلقك من على بالك كيف؟ ما فهمتش انا، فاهميني. علاش؟ بلازما يتعلق في الحيط، لا لا. بلازما؟ ايه، يسمى السينما تاع الصباح والتولويل على جال بلازما؟ ايه، شرينا بلازما. خاطركم موسع fort وعندكم بال vide كاع واش كاين. Bon، هاك الطبسي ورجعوه لنا، مش كل مره نعاود نجي ندي الطباسه. ما كاش مشكل. على خير خويا عليلو. يا ودي انا ماشي خوك خديجه. يا سيدي احمد، هيا هيا هيا، vitesse وتجري ويديك موراك. واش كاين؟ زلزله؟ زلزلة في راسك، خديجة ما خطبوهاش، اك تتخيل؟ اسمها ذاك العياط وتروي في البازار والحومه كاع راهي سامعه، وقبيله قالت لي ياسمين كيفاه؟ شو بلازما. شرو بلازما، سمعوا كان شراو طوموبيل، كيفاه هذا؟ اسمع، شوف هذا التبسي تاع الطمينه ينقسم على زوج، طلق راسك على يديك اليمنى، vitesse، قلع صح. هيا هيا هيا، اروح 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 اروح، تبع. نوضي نوضي، حلي الباب. نوض نوض، حل الباب. نوض نوض، حلو. شدي شدي الكاس، اجي. واش كاين ثم؟ السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه الله. شكون خديجة؟ شكون خديجه؟ خديجة بن هاشم. وين تعرف انت؟ انا جيت نخطب. جيت تخطب؟ انا جيت نخطب. ويا راهي قابله بك؟ كيف ما تقبلش pilote صاحبي؟ انا jamais شفت pilote مغوفل. ماشي انا congé. Congé. شو صاحبي، خديجه بن ناصر اللي تهدر عليها ما تسكنش كاع في ذي الحومه، راك تشوف ذي الحومه؟ لا لا، حومه اللي من لا لا، بعيد fort من جهه البحر، راك تشوف بحر capable تروح تحرق وماشي على ستها. اسمح لنا صاحبي. ديروها صاحبي بشعرك. دائما الأفضل. أرابيلا، تذوق الفرق. سائل الأواني Aigle يهنيك ويحافظ على يديك. Aigle، اللي يهمنا هو انتوما. دنيا سفر السياحية ترافقكم لقضاء أحلى الأوقات في رحلات منظمة إلى وجهات الأحلام. دنيا سفر السياحية، خدمتكم شرف لنا. يقولوا ناس زمان الصحة هي الصح، وعلى هذا نخير دايما الحليب الأفضل لولادي. أنا اخترت لهم حليب ميلكو سبراي، على خاطر حليب كامل وغني بالفيتامينات والمعادن اللي تساعد على نمو صحي وقوي. أنا نحب نمد لهم الحليب اللي نخلطه بيدي. ميلكو سبراي، حليب كيما نحبوه. كنت تحلم بنكهة قهوة تغزو أحاسيسك. عش أحلامك كما لم تفعله من قبل. قهوة أرابيلا، منتقات من أجود حبات الروبستا والأرابيكا. أرابيلا، تذوق الفرق. خالتي صفية جات تخطب لوليدها نسيم. مرحبا بكم. خالتي عيشة رحبت بيهم في دارها. هذه هي أحلام، تقرأ في الجامعة وغير هي اللي قايمة بالدار. نغسل يديا، وين salle de bain؟ وش سر هذا النقاع؟ السر راهو عند بنتي أحلام. توب جافيل الجديد بتركيبته الفعالة يطهر، يبيض، يقضي على البكتيريا ويزيل البقع. طفلة توب. توب جافيل الجديد، دارك ديما نقية، عائلتك ديما هانية. دنيا سفر السياحية.